أولا بعتذر إذا كان هيبدو عليا أي تأتأة. بس أنا حد بيعاني من anxiety. هتكلم عن، بس ياسر هيكون معايا خطوة بخطوة. هتكلم عن الثورة، وأعتقد إن المعظم عارف إيه هي الثورة، قامت ليه في مصر. هقول نقاط أساسية. الثورة المصرية قامت لحاجات رئيسية يمكن يبدو أن الجميع عارفها، وهي تزاوج رأس المال بالسلطة، بحيث أن رجال الأعمال كانوا موجودين في السلطة التشريعية بشكل فج. الأزمات الاقتصادية الواضحة اللي كانت بسببها كانت يعتبر الفساد اللي كان قايم بيه فساد الشرطة، واللي هو كان فساد الشرطة موجود منذ الأزل يعني، بس هو الظاهر فساد أو التعذيب اللي في الإقسام كان على إيد حبيب العدلي. فساد المؤسسة العسكرية، فساد المؤسسات الدولة في المطلق، التوريث. هو الفساد لما بنقول فساد كان الفساد كمان بيتضمن الحد الأدنى للأجور، عدم وجود حد أدنى للأجور ومعاشات، قدرة المسؤول إنه يفصل أي عامل في الشركة، ما كانش فيه حماية للعمال من الفصل، ما كانش فيه حرية تنظيم نقابي، ما كانش فيه رعاية صحية. من الناحية المهمة أيضا، وما أعرفش ليه اللي خلينا أقولها في الآخر، بس كان أي حد مختلف عن الآتي ذكره، ذكر، مسلم، سني، مغير الجنس، مؤيد للنظام، غني، هو في عدد المضطهدين والمنبوذين. دي كانت الأسباب، ولكن هي لازالت موجودة. عشان كده احنا بنقول على الثورة المصرية فاشلة. قامت الثورة وجه المجلس العسكري، والمهم جدا ان احنا نذكر النظام القديم. أي نظام قديم في أي ثورة دايما هتلاقيها بتحاول انها تبني نفسها من جديد علشان تنقض على الحكم. في الثورات في 3 أشكال وأنواع. هتلاقي النظام القديم اللي بيحاول ينقض على الحكم تاني، وفي الإصلاحي اللي بيحاول يغير وجوه الحكم، مش يغير النظام، وفي الثوري اللي بيحاول يسقط النظام ككل علشان يبني نظام أكثر عدالة من الناحية الاجتماعية ومن الناحية الاقتصادية. في مصر الجيش عندنا هو القوى الأقوى العاملة خلف الكواليس. احنا بنسميها دولة داخل دولة، أو دولة طلع لها جيش، أو جيش قصدي طلع له دولة، طلع له شعب، أو الدولة العميقة. النظام القديم أو الدولة اللي داخل دولة اللي هو الجيش، كان في اللحظات ديت بيحاول يدور على طريقة إن هو يخرج بيها عن وضعه المتقلقل، أي سبيل. ومرة تانية مش في الثورة المصرية بس، هو في كل الثورات هنلاقي دايما النظام القديم بيحاول يعمل كل الطريقة إن هو ينقضي تاني على الحكم، وبيحاول يمنح انطباع إن هو بيقدم تنازلات وعملية انتقالية. المهم جه المجلس العسكري وقتها واستخدم نفس الأساليب وحجج مبارك علشان يخنق الطبقة العاملة. هو ما خنقش بس الطبقة العاملة قد ما هو كمان خنق كل الكوادر الثورية. احنا بنتكلم على ما بعد الثورة. السجون المصرية لمت كتير مننا ولا زالت الحقيقة، وأثبتت جميع الثورات في بلداننا، والحقيقة مش بس في بلداننا، هو في المطلق في العالم أي ثورة، إن هؤلاء ديت اللي هو النظام القديم إنه بيخوض مع الثورة معركة وجود في الأساس. الناس دي ما فيش في قاموسهم فكرة الحراك والمبادرة، من الحراك الجماهيري والمبادرة من الأسفل. هما بس ما بيفهموش غير في الانقلابات العسكرية، تغيير يعني انقلاب عسكري. النوع ده من التغيير اللي هي الثورة، اللي هي المبادرة والحراك الجماهيري، هو بيهدد ليهم، هو طبعا مرفوض لأنه بيهدد ليهم مصالحهم، التهديد حتمي. وقت ما كان في ضغط من الثوار والجماهير وقتها بشكل مزيف بشع، كان المؤسسة العسكرية قدرت إن هي تشيل رأس السلطة تحايلاً على الشعب، ما هياش إماماً منها من الثورة. وهيخلينا أعيد مرة تانية إن النظام القديم هيعمل كل حاجة في مقابل إنه يرجع للحكم، وديت مهمة، حتى لو ده هيكلفه إنه يضحي ببعض رموز النظام القديم، حتى لو رأس السلطة ذات نفسها. وقد كان فعلا نجحت المؤسسة العسكرية بشكل عظيم ومنظم وذكاء منهم، إن حتى يعني مش مضطر إن أنا شيطان الآخر، فهم بالفعل نجحوا إنهم يفرملوا الثورة من غير إن هم ما يعملوا أي تغيير بنيوي.
الاحداث او التغيير البنيوي اللي كان المفروض يحصل في عمق المؤسسات الدوله ما حصلش، لان زي ما قلنا المؤسسه العسكريه نجحت في ان هي تغرقها في قوى الثوره، تغرق قوى الثوره في استقطاب طائفي ديني، بما معناه اللي احنا بنسميه مستوى افقي للصراع ديني علماني. يعني كانت الخناقه مش رأسي اللي هي صراع طبقي، لا هي كانت الخناقه ديني علماني. المجلس العسكري استغل ضعف التنظيمات الراديكاليه بتاعتنا، وعلشان كده قلت ان المؤسسه العسكريه كانت اكثر تنظيما مننا واكثر وضوح، وكانت عارفه هدفها ومين عدوها وخلصانه. من يصنعون نصف ثوره يحفرون قبورهم. And that's what was said previously, that when you create have a revolution, that means you dig your own graves. وده حرفيا مش بشكل مجازي، مش مجرد كليشيه بيتقال، لان في مصر ده اللي حصل. معظم اللي امن بالثوره يا في القبر بالفعل، عشان كده بقول ده حرفي مش مجازي، او في السجون او في المنفى. بعد كده جه مهندس الانقلاب عبد الفتاح السيسي وانشا نظام اكثر قمع. علشان كده بنقول ان الثوره لما هتفشل مش هترحم. عبد الفتاح السيسي عبد الفتاح السيسي أعلن عن نفسه وقتها مهندس للانقلاب وأنشأ نظام أكثر قمع. والتجربة الديمقراطية الفاشلة بين قوسين الفاشلة في مصر بتقدم دروس مش بس للسودان. I'm sorry there is no time, so I will be I can read more them if faster. you don't mind. Okay, yeah. Okay.